الأستاذ الموسيقار محمد الأمين وأسرته الكريمة، ومن على البعد الأستاذ الكريم الكاملي وأسرته الكريمة، الإخوة والأخوات من الأسرة الفنية، السيد عبد المنعم الأمين رئيس الجالية السودانية في منطقة واشنطن الكبرى، الإخوة والأخوات، الحضور الكريم بمختلف مقاماتكم السامية، السلام عليكم ورحمة الله. نحن اليوم في أسرة الطيور المهاجرة تمنى السعادة بأن يكون بيننا وفي ضيافتنا الأستاذ الموسيقار محمد الأمين، وقد مرت لحظات بكمان ساعات طالت نحن في انتظار هذا اللقاء. الأستاذ محمد الأمين فنان من جيل القمة وصاحب اليوبيل الذهبي، علم ورمز من رموز الفن الأصيل، استطاع أن يبث الحب بصوته الشديد وألحانه المنمرة في أعماق السودانيين. يعني لو أقدر أقول في الكلام المنكتب: وجه المناظر بالذهب وفرد صباح حسنك وشاع، يمسح عذاب عمري المصفر بالله. منذ أن تغرر قيام هذا الحفل تكريم شخصك الغالي على محبينك ومعجبينك، ونحن مشتاقة تشوفك عينينا، ودائما في بالنا ما نسينا يا سهل هدية وطيرة فواعة وعبيرة، شلناك في عيوننا ووجداننا، وهواك في قلوبنا وإحساسنا، صرناها عهودك وبحبك قوينا، تابعنا خطاك، سافرنا معاك في دنيا جميلة ومختارة. الأستاذ محمد الأمين الحضور الكريم بدأ العمل والاستعداد لهذا التكريم بكل حماس مهمة، وقد دهشنا نحن آباء وأمهات الطيور المهاجرة من الرغبة الشديدة التي غمرت هؤلاء المبدعات الصغيرات في تنفيذ جزء من أعمالك الفنية والمعروف بصعوبة أدائها وتفاصيل دقيقة في ألحانها. ولكن عندما طرحنا الفكرة على البنات المبدعات جاء ردهم سريعا في صوت واحد، وكان الرد: أطاوع يا إرادة الحب وسلم إليها بحبه. الطاعة ميزة من مميزات هذا العبد الخليج. أفضي ظروفي فرغوا نفسهم، تخلوا عن أوقات راحتهم في الويكند في إجازاتهم بعد عناء طويل في المدرسة، وقالوا وبادر بكرة في وعدي، وقد وعدناكم أن يكون التكريم يوم 17، وها نحن الآن أمامكم. بعد ما استعدوا قالوا لا يوم بكرة ما تسرع تخفف لي نار وجدي، حنانك شوفني مستني معاي أشواقي ما وحدي. الحضور الكريم، قبل ما أقول الكلمتين الجايات قولوا ما شاء الله. وها نحن اليوم أمامكم بفقرات متعددة جميعها تخص الأستاذ محمد الأمين، وتم إنجازها ما شاء الله في 44 ساعة. 44 ساعة من العمل المتواصل تم إنجاز العمل اللي هتشوفوه الليلة إن شاء الله. رغم أن المجموعة شاركت يوم السبت الماضي في عملين مختلفين في مكانين مختلفين بأعمال مختلفة، وقدروا ينجزوا العملين دي يوم السبت رغم استعداداتهم لحفل التكريم هذا. وحنعرف الرد. الأستاذ محمد الأمين حضر
واحدة من الظروفات، وحسينا بأنه عنده سؤال في باله: هل يمكن لهذه المجموعة أن تقدم هذه الأعمال؟ سنعرف الإجابة على هذا السؤال اليوم أستاذ محمد الأمين بعد تقييمك لهذه المجموعة وتقييمكم أيها الحضور الكريم. إحنا في مجموعة الطيور المهاجرة وكما وعدناكم منذ تأسيس هذه المجموعة أن نستمر في عبور جسر التواصل بين الأجيال ونستعين لتنفيذ هذه الخطة بالكلمة واللحن الراقي الطروب. وقد لاحظنا من خلال أداء المجموعة لعدد كبير من الأغنيات السودانية الأصيلة ومعانيها القوية، لاحظنا زيادة حبهم للوطن العزيز، وده الهدف الأكبر من قيام هذه المجموعة. وعبر الأسير نرسل تحياتنا لكل أهلنا في السودان، ونرحل من خلال هذه الأعمال الفنية ونقول لهم: جيناكم يا حبايبنا بعد غربة وشوق، بعد غربة وشوق نغالب فيه يا غالبنا، نكتب تظهر تدعبنا، حنين بشرفة الغالين، مهما قلوبنا تتقوى سنين وسنين، مصير الحي هلاقي حبايب المصابين. الحضور الكريم، الكل يعلم أن مجموعة الطيور المهاجرة غير ربحية وليس لدينا مصدر دخل، ونقوم بدعم كل المناشط والمشاركات من خلال الدعم الذاتي من كل أفراد المجموعة. وحضوركم اليوم دعم معنوي لنا، ولكن إن رغبتم في المساهمة المادية فهنالك مكان مخصص لذلك في مدخل الصالة، وسيكون ذلك دعما لدفع مسيرة المجموعة، ونكون لكم شاكرين. كما يهمنا جدا رأيكم فيما نقدمه، لذلك وضعنا أوراق على الطاولة في مدخل الصالة، نرجو منكم أن تدونوا لنا السلبيات قبل الإيجابيات، ونعيدكم بالنظر في آرائكم بعين الاعتبار. وأحب أن أؤكد أن العضوية في مجموعة الطيور المهاجرة مفتوحة للأعمال فوق سن الثامنة. حضور الكريم، من لا يشكر الناس لا يشكر العبد. فباسم الطيور المهاجرة، باسم الطيور المهاجرة وأسرة الطيور المهاجرة، أود أن أتقدم بالشكر لأسرة الأستاذ محمد الأمين على حضورهم الأنيق، وشكر خاص لحرم الأستاذ محمد الأمين الأستاذة سعاد مالك، وكذلك أن أشكر الأخ الصديق الباشمهندس غسان محمد الأمين وحرمه. مشكور أخي غسان على دعمك وتنسيقك لقيام هذا الحفل. كذلك أود أن أشكر عدد من الأصدقاء الداعمين لمجموعة الطيور المهاجرة من خلف الكواليس بقيادة الدكتور عبد الكريم الكامل، أو كما يحب أن ينادوه البنات جدو الكاملي، على مساندته لنا الدائمة. وأيضا أحب أن أقدم الشكر لصديقي الصدوق الأخ محمد طاهر الدروب، والذي سهر الليالي معي في مراجعة الأعمال الفنية. والشكر للأخ ولي تلال الذي يقف معي دائما في استعداد وتجهيز الحفل. والشكر للأخ أحمد جلالسي، وأشكر الأخ الشافعي دائما معنا في التصوير، الأخ عباس كاميرا، والأخ تاجسير المني، والأخوات الموجودين معنا هذا فولنتير متطوعين للمحافظة على نظام في الصالة لما يقدموه من مساعدة خلال هذا الحفل. وعبر الأسير أرسل شكري للأخ الفنان الموسيقار الشافعي الشيخ إدريس على دعمه رغم بعده. وتتوالى رسائل الدعم لمجموعة الطيور المهاجرة، وأذكر منها على سبيل المثال والحصر رسالة مميزة من الوالد بشير الطاهر، والذي أكد فيها رغبته في دعم ورعاية المجموعة. لك الشكر الوالد العزيز، وقد شملتنا برعايتك كما شملت أبنائك. الشكر دائما وأبدا لكم،
الحضور الكريم، فأنتم أسرتنا الكبيرة. نشكركم على دعمكم المتواصل لمجموعة الطيور المهاجرة معنويا وماديا، فمنكم نستمد قوتنا وعزيمتنا على المضي في طريق غرس أصول وطننا الحبيب في قلوب صغارنا وفي لذات أكبادنا. قبل أن أختم حديثي أتقدم بالشكر والعرفان لكل فرد من أفراد أسرة الطيور المهاجرة على ثقتهم في شخصي ودعمهم لي. هذه الثقة التي كانت السبب في قوة علاقتي ببناتي في الطيور المهاجرة، وأتمنى أن يديم الله هذه الثقة وأن يوفقني في كل ما فيه الخير. الأستاذ المستشار محمد الأمين، أرجو منك ومنكم أيها الحضور الكريم أن تحيوا معي جميعا تحية حب وتقدير وعرفان وفخر لصغيراتي المبدعات في مجموعة الطيور. وقل لهم حلالكم يا مصابيحنا ونجومنا الضاوية في واحد زماننا. شكرا أستاذ محمد الأمين على قبولك دعوتنا، بس في مشكلة بسيطة وهي كيف يسيبك تمشي تاني وانت نورت البلد. شكرا جزيلا والسلام عليكم.